نادر وهو ماشي في المستشفى تاه. مبقاش عارف هو المفروض يدخل يمين ولا شمال، يمشي لقدام ولا يرجع لورا. الممرات كانت كتير ما بتخلصش. المكان عامل زي المتاهة، متاهة بتتحول وبتتلوى لوحدها، وهو عمال يلف فيها زي الفار في المصيدة. مرة واحدة لقى نفسه قدام سلم نازل لتحت. السلام عليكم، عاملين ايه النهاردة؟ أتمنى تكونوا بخير طبعا، ويلا بينا على القصة صغيرة مش طويلة. فيها شوية رعب كده وشوية ساوند افكتس، فياريت يبقى معاكم السماعات. شير ولايك وسبسكرايب لو عجباكم القصة، وكومنت عشان تقولوا تعليقاتكم وايه رأيكم في القصة أصلا. ولو في حاجة عايزين تعدلوها أو أي رأي، أي حاجة عايزين تقولوها قولوها. يلا بينا. تبدأ القصة بنادر، شخص بيحب يتنقل كتير وبيحب السفر. وهو في يوم سايق العربية بتاعته في مكان منعزل بعيد عن المدينة. بالليل العربية وقفت مرة واحدة كده، مش عارف ليه. ولقى نفسه قدام مبنى قديم جدا، مبنى عتيق مكتوب عليه مستشفى الكاتب. المبنى كان كبير قوي ومنعزل تماما، مفيش مباني حواليه، واقف لوحده كده. والشبابيك فيه كانت كلها مضلمة، وكل الشبابيك كانت مخربشة وفيها الطابع الأقدمية. بس كان فيه شباك واحد فيهم كان فيه نور. بص حواليه كده لقى الدنيا فاضية خالص، مفيش أي حد يسأله على أي حاجة. مفيش أصلا حد معدي في المنطقة اللي هو فيها، مش عارف يعمل ايه. ساعتها قرر إن هو لازم ينزل من العربية عشان يشوف حل في الموضوع اللي هو. بتردد سامي نزل من العربية. كان قلقان وخايف من المكان. الجو كان بارد قوي. أول ما نزل من العربية عدت عليه رياح جامدة كده خلته سقعان في مكانه. بس هو ما كانش لاقي حل غير إن هو يقرب من المستشفى، يمكن فيها حد يسأله على حاجة أو حد يطلب منه المساعدة مثلا. وبدأ يمشي ناحية المستشفى. أول ما قرب من المدخل وشاف الباب بتاع المستشفى، سمع صوت في مكان قريب، كأن في باب بيتفتح. الباب كان بيتفتح بالراحة وعمل صوت عالي، وعشان الدنيا كانت ليل صدى الصوت كان بيرن حواليه وكان ملحوظ قوي. بس هو ما كانش شايف الصوت ده جاي منين. قرب أكتر من باب المستشفى وبدأ يخبط بالراحة، بس محدش فتح. خبط تاني ومحدش فتح برضه. بس لاحظ إن هو لما بيخبط على الباب، الباب بيتحرك لجوه شوية. فجرب يزقه علشان يفتح الباب، وفعلا بصعوبة بدأ يزق الباب. الباب اتفتح بالعافية. لما الباب اتفتح بص قدامه لقى ممر كبير فيه إضاءة، بس الإضاءة كانت ضعيفة وخافتة قوي. لمض قديمة خالص عاملة اللون الأصفر الخفيف دوت. وكان الممر اللي قدامه طويل مليان أوض يمين وشمال، بس مفيش ناس. ونهاية الممر مضلمة، وهو مش عارف الممر ده بيودي فين، ولا باين له نهاية أصلا من قلة النور اللي في آخر الممر. الجو في المستشفى كان قديم قوي، وكان فيه ريحة كمكمة رهيبة طالعة من المستشفى. الكراسي قديمة والمكاتب قديمة، كل حاجة شكلها قديم خالص. الريحة دي من قوتها حس إن هو دايخ، وبعد دقيقتين تلاتة اتعود على الريحة دي وقرر إن هو يخش المستشفى. وهو حاسس من جواه إن هو قلقان ومش عايز يخش، بس في نفس الوقت عنده فضول يخش يشوف المكان الغريب دوت، أو يمكن يلاقي حد يساعده. وهو داخل المستشفى كان قلقان، وكان صوت رجليه على الأرض عالي. المكان كان هادي خالص، صوت رجليه كان بيدوي في المكان كأنه ماشي في مكان مفيهوش حد غيره، رغم إن المكان منور. صدى خطواته خلاه يفهم بينه وبين نفسه إن المكان ده مهجور ومحدش دخله من سنين. كانت الحيطان مشققة وقديمة وهشة وضعيفة خالص. فضوله خلاه يحط إيده على جزء من الحيطة بيشوف هي قد إيه جامدة أو هشة. راحت اتفتتت في إيديه خالص، وقعت على الأرض من كتر ما هي متاكلة. حس بأنه مش مرتاح في المكان دوت، وفي حاجة غريبة. كان في هوا بسيط داخل المكان بيخلي اللمض تتمرجح يمين وشمال. خياله اللي كان ناتج من الضوء دوت وخيالات الحاجات اللي حواليه كان بيتحرك. وفي أضواء كتير كانت بتترعش في المكان دوت، والرعشة دي كانت بتخليه يشوف خيالات غريبة وكانت أشكالها بتتغير. اللون اللي على الحيطان كان شبه مختفي من كتر ما هو قديم. كل ما كان بيبص حواليه ما يلاقيش حاجة،
ولما بينده محدش بيرد عليه، وهو مش فاهم ايه المكان دوت وازاي في اضاءة ومفيهوش حد كده. الجو في المستشفى بدأ يتقل، وحس انه مش عارف يتنفس، نفسه بقى تقيل، بدأ قلبه يدق جامد بسرعة، وحس فعلا انه مخنوق ومتضايق من وجوده في المكان دوت. ساعتها جاله شعور غريب مرة واحدة كده، ان في حد بيبص عليه. نادر كان بيتحرك جوه المستشفى، كان عمال يتنقل من مكان لمكان ويخش ممرات ويخرج من ممرات. حاول ان هو يلاقي الباب، مش عشان يخرج بس، كان بيحاول يلاقي اي حد يساعده، يسأله على حاجة وقال يمكن لو رجع حد يساعده وخلاص. بس هو للأسف معرفش يرجع. المكان كان اتغير خالص، وكان في حاجات اتغيرت من مكانها، وكان في حاجات كان بيعدي عليها ما بقاش لاقيها. كان في حاجات كتير بتتحرك، وكان في مرات بتتغير، وكان لاحظ ان في كراسي مش موجودة. وفجأة سمع صوت حاجة بتتحرك من بعيد، كأنها في ممر تاني غير الممر اللي هو فيه، وكمل ماشي في المستشفى. وبدأ يشوف حاجات بتتحرك قدام عينيه، مش في مكان بعيد بقى. شاف كرسي بيتزحلق على الأرض لوحده، ومرة واحدة سمع باب بيتقفل وراه بصوت عالي بعد ما كان في أوضة لسه خارج منها. شوية كتب وقعوا قدامه على الأرض كده، ما كانش واخد باله منهم. وقعوا من المكتبة ما كانش شايفها بسبب الإضاءة. كل حاجة من دي كانت بتحسسه بالخوف وبالرعب. هو مش فاهم ايه اللي بيحصل ده، ومش عارف يعمل ايه. طبعا فهم ساعتها ان المكان مسكون او مليان اشباح او عفاريت، وكان اول مرة يشوف حاجة زي دي. طول عمره كان بيسمع بس عمره ما حس بخوف زي ده قبل كده. وفضوله هو اللي اخده انه يعرف اكتر في المكان، وكان عايز يعرف ليه المكان ده بالذات فيه الحاجات دي، وايه القصة اللي وراه. ورغم ان هو عارف ان هو ممكن يتأذى اكتر من كده، وعارف ان هو هيلاقي حاجات اصعب من اللي هو مر بيها، الا ان هو كمل برضه في طريقه. نادر وهو ماشي في المستشفى تاه، ما بقاش عارف هو المفروض يدخل يمين ولا شمال، يمشي لقدام ولا يرجع لورا. الممرات كانت كتير ما بتخلصش، المكان عامل زي المتاهة، متاهة بتتحول وبتتلوى لوحدها، وهو عمال يلف فيها زي الفار في المصيدة. مرة واحدة لقى نفسه قدام سلم نازل لتحت، كان في آخره أوضة. الأوضة اللي في آخر السلم كانت منورة نور بسيط، وبابها كان متوارب مفتوح سنة. لما نزل فيها لقى نفسه في قبو قديم في المستشفى، في سجلات كتير وكتب ياما موجودة تحته، مجلدات شكلها قديم قوي. بص على السجلات وشاف فيها صور ومناظر بشعة للحالات اللي كانت في المستشفى. طرق العلاج الدموية اللي كان بيتعرض لها المرضى كانت حاجة فظيعة، ما كانش مصدق اللي كان بيحصل في المستشفى. لفت انتباهه اسم مريضة كان مكتوب على مجلد من المجلدات دي، كانت في المستشفى زمان، كان اسمها منى. منى دي كان المجلد بتاعها كبير قوي. فتح المجلد كده لقى ان منى دي اتقتلت بشكل بشع جوه المستشفى من سنين كتير. ولما قرا السجلات دي لقاها مذكرات، وفهم منها ان قصة قتل منى كان عاملين المستشفى متورطين فيها، وهم اللي غطوا على الموضوع طبعا عشان ما اتقبضش عليهم. بدأ نادر يقرا اكتر علشان كان عايز يعرف ايه سبب قتلها، وعايز يعرف حقيقة الموضوع بالرغم من الحاجات اللي اتعرض لها واللي شافها. هو استنتج ان في الغالب المكان مسكون بروح البنت دي واللي زيها من المرضى، واكيد عايزة تنتقم من اللي عملوا فيها كده. كان بيقول كده لنفسه، وكان جواه 1000 سؤال عايز يجاوب عليهم بس مش عارف. هي تطلع مين منى؟ ليه قتلوها؟ ممكن تكون عملت ايه؟ خرج نادر من القبو ده ومشي جوه المستشفى، ومع كل خطوة كان بياخدها كان بيسمع همسات. الهمسات دي بدأت تعلى واحدة واحدة، وهو مش شايف حاجة قدامه، هو سامع بس. الهمسات عمالة تعلى تعلى،
بدأت الهمسات تتحول لزعيق مرعب. كأنه وحش بيصرخ، أول مرة يسمع صوت زيه في حياته. كان بيدوي في ممرات المستشفى كلها. الخيالات اللي حواليه بدأت تتحرك على الحيطان وتقعد تترقص وتتلوى وتاخد أشكال مخلوقات غريبة، وفي منها كان بيبقى على شكل بشر بيتعذب. كانت أرواح المرضى اللي كانوا في المستشفى بيصرخوا وبيتعذبوا، وهو ماشي كان بيشوف في إزاز الشبابيك أو المرايات اللي بتعدي عليه صور لوشوش ناس بتظهر وبتختفي تاني. الوشوش كانت غضبانة أو بتبكي، وكانت تعابير وشهم مليانة حزن وألم. كل حركة كان بيعملها نادر كان بيغطي عليها الأصوات اللي بتحصل حواليه. بدأت الخيالات تقرب منه مرة واحدة، الكراسي بتتحرك ناحيته، ترابيزات، وحس ساعتها إن في حاجة هتحصل غلط. نادر فهم إن حياته دلوقتي في خطر، لأن بدأت الخيالات تمد إيديها كأنها عايزة تمسكه من جوه الحيطة. جمع نادر كل الطاقة اللي عنده وحاول إنه يهرب من الأيادي اللي بدأت تقرب منه بشكل فظيع. جرى بسرعة في المتاهة اللي هو فيها، لأنها ما بقتش مستشفى هادية زي ما كانت. قلبه كان بيدق جامد ومش قادر ياخد نفسه، مش قادر ياخد نفسه من الخوف والمجهود اللي بيعمله عشان يهرب، وبيجري كأنه بيسابق الزمن، والأيادي عمالة تقرب منه أكتر وأكتر. والمستشفى الممرات فيها كترت واتغيرت كأنها فعلا بتتحول لمصيدة قدام عينيه، مصيدة عشان ما يهربش منها. مع ذلك نادر كمل جري، لأن كل اللي كان مسيطر عليه دلوقتي هو غريزة الهروب، كأنه فريسة بتهرب من مفترسها علشان يهرب من الرعب اللي حط نفسه فيه. وهو بيجري لقى نفسه دخل أوضة غريبة مكانش واخد باله منها، والباب اتقفل وراه. بص قدامه لقى واحدة بصاله بغضب شديد، بس كان فيها حاجة غلط. كانت بتمشي، بس لما كانت بتمشي ما كانتش بتلف حوالين الحاجة، دي كانت بتعدي من جوه الحاجة. كانت بتتحرك من غير ما تاخد خطوات، زيها زي الأشباح اللي في الأفلام. ولما نادر ركز في ملامحها كويس لقاها هي منى اللي اتقتلت في المستشفى. كانت غضبانة جدا وفجأة صرخت. نادر عرف إن هي دي الروح اللي ساكنة المستشفى، وفي الغالب عايزة تنتقم من اللي عملوا فيها كده. كمان هي ممكن تكون فاكراه من اللي شغالين في المستشفى. نادر لاحظ إنها مش بتقرب من النور، وكان في نور بسيط في الأوضة ما كانتش بتقرب له هي، بس النور كان بيترعش طبعا وكان ضعيف. نادر عمل اللي عليه وقرب منه، وفجأة الروح اختفت من قدامه. المكان بقى هادي للحظات، وبعدين مرة واحدة ظهرت الروح مرة تانية قدامه، وكانت قريبة منه جدا، وسمع صوت اللمبة اللي كان واقف قريب منها. فرقعت، ومرة واحدة لقى ايد بتمسك فيه جامد، مش قادر يشيلها من عليه. مسكته من كتفه جامد وهو مش شايف حاجة لأن اللمبة فرقعت. وبدأت الروح تصرخ بصوت عالي في وشه، وصراخها ملا المستشفى. ونادر ماسك راسه ومغطي ودانه علشان صراخها كان عالي جدا، وكان حاسس ان راسه هتنفجر وهيموت من علو صوتها. نادر جمع كل الطاقة اللي عنده، بدأ يتحرك علشان يهرب من الايد اللي ماسكاه دي. فجأة لقى نفسه هرب منها، ما كانش مصدق، وكان في باب قدامه طلع يجري عليه. من سرعته خبط فيه، كسر الباب. ما هو خايف، وهو سامع ان في وراه حاجة بتجري بسرعة ورجلها تقيلة على الأرض. الصراخ بدأ تاني وكمل جري، وعمال يبص يمين وشمال مش عارف يعمل ايه. بيدور على باب المستشفى بس مش عارف يلاقيه. ضربات قلبه بتزيد، درجة حرارته بتعلى، عمال يجري بسرعة مش قادر ياخد نفسه ومش عارف يعمل ايه. فجأة لقى نفسه قدامه، ما كانش مصدق نفسه. ده باب المستشفى، الباب مفتوح. طلع يجري عليه، الخوف والتوتر بيزيد وهو عمال يجري وقلبه هينط من صدره. عمال يجري كأنه المسافة بينه وبين الباب مش بتخلص، بيدعي انه يوصل للباب بسرعة وراه. وأول ما قرب منه راح ناطط بره الباب من المكان اللي هو فيه، وطلع بره المستشفى. لقى نفسه قرب الفجر، قلبه اطمن وبدأ يهدى شوية وياخد نفسه.
بعد ما خرج نادر من المستشفى عطى لنفسه وقت كده شوية يهدى. بدأ يفكر ويقول لنفسه: أنا ايه اللي حصل لي ده؟ معقولة ده حقيقي؟ نادر كان عارف ان اللي حصل له ده عمره ما هينساه، وكانت احاسيسه مختلطة، متلخبط، مرتاح لانه خرج من المستشفى حي، بس كان حزين على اللي